طيب اخش بقى اعمل انا ايه اكونت على موقع صراحة ده. اكيد يعني كل الناس عاملين، عاوز بقى الناس تدخل تدعم، كراش تدخل تبعت لي رسائل حب. ايه ده، جات لي رسالة، اكيد الكراش. ازيك يا عبد الله، انا من زمان قوي وانا عاوز اقول لك الكلام ده، بس بصراحة ما جاش وقت الحقيقي اللي انا اقوله لك. انت بصراحة شخصية ومفيش بني ادم بيطيقك، وكل الفيديوهات اللي انت بتعملها دي من تمية. وبس، دي كانت رسالتي ليك، وللأسف مش هتقدر تعرف مين اللي بعت لك المسج علشان الموقع ما بيسمحش بكده. ايه يا جماعة؟ اهلا بيكم يا جماعة في فيديو جديد هنتكلم فيه عن حاجة جميلة منتشرة اليومين دول على السوشيال ميديا، وهي موقع صراحة. طيب قبل ما نتكلم عن طريقة تسجيل الدخول في التطبيق او ازاي ان انت تعمله اصلا شير والناس تدخل تبعت لك والحاجات دي، خلينا الاول شوية اتكلم عن التطبيق ومين اللي عامله وارقام التطبيق والحاجات دي. مبدئيا اللي عامل الموقع ده واحد من السعودية اسمه زين العابدين توفيق. هو من السعودية لكن هو حاليا مقيم في تونس. هدف التطبيق ده او الحاجة اللي هو بيعملها او يعني فايدة التطبيق ده بيعمل ايه؟ طيب فكرة الموقع من رأيي فكرة جميلة جدا جدا وبسيطة، ومن رأيي شايف ان هي حاجة يعني جديدة او مختلفة. الفكرة ببساطة ان انت بتدخل تكلم اي شخص في العالم انت عاوزه من غير ما يعرف انت مين، او توصل له الرسالة اللي انت عاوز توصلها له من غير ما يقدر ان هو يحدد انت مين. طيب الفكره ان انت بتعمل اكونت على الموقع اللي هو صراحه ده، وبعد كده بتعمل للاكونت بتاعك شير على الفيسبوك مثلا، والناس اللي عندك على البروفايل بتاعك او اصدقائك على الفيسبوك يدخلوا على اللينك ده ويسيبوا لك رساله من غير ما انت تعرف مين اللي بعتها. يعني انا مثلا صديق ليك على الفيسبوك، انت عملت شير لللينك بتاعك، دخلت انا على اللينك بعت لك رساله، سواء بقى كانت شتومه او سواء كان مدح او حب او كده، انت مش هتعرف انا مين، او مش هتعرف توصل لي باي طريقه. حتى مؤسس الموقع نفسه تخيل صرح بتويته على تويتر بيقول ان مفيش بني ادم هيقدر يوصل لمين اللي بعت لك المسج ده، حتى اللي مؤسس الموقع نفسه. ففعلا الحاجه الجديده في التطبيق ده ان انت مفيش حد هيقدر يوصل للي باعت المسج ده. في تطبيقات تانية كانت بتاخد نفس الفكره، لكن كان ممكن تقدر ان انت تشوف مين اللي بعت لك المسج عادي. الموقع ده بدأ تأسيسه في أول نوفمبر 2016، وبدأ الموقع ينتشر زي أي مواقع، لكن كان موقع عادي جدا مفيش عليه الضغط اللي هو الجامد قوي أو ما كانش ترند لسه، لحد ما انتشر الموضوع طبعا على السوشيال ميديا، والناس كتير جدا أكيد انتوا شفتوا حاجة زي كده بتنشر لينكاتها على صفحاتها والناس تخش تعلق وياخدوها سكرين شوت ويرفعوها، وشفنا كوميكسات كتير جدا عن الموضوع ده. فالموقع انتشر بشكل غريب جدا جدا في فترة قليلة، لكن بدء انتشاره او بدء شهرة الموقع ده كانت في شهر فبراير اللي احنا فيه حاليا. في اول الشهر ده بدأ ان رواد التواصل الاجتماعي يعملوا عليه كوميكس، يعملوا عليه سكرين شوت ويرفعوها. فطبعا الناس بدأت يعني شايفة السكرينات والكوميكس وكده، فعاوزة تعرف ايه الموضوع ده، زي اي ترند نازل، زي مثلا لعبة بوكيمون جو، اكيد انتوا كلكم سمعتوا عنها، كان في يوم من الايام ترند عالي قوي وحقق ارقام غريبة جدا. طيب بما اننا بنتكلم عن الارقام، فانا هقول لكم بعض الارقام اللي قدرت اجيبها عن الموقع ده. طيب عاوز اقول لكم ان الموقع ده قدر يوصل لحوالي 2 مليون و700 الف زيارة شهرية، بمعدل حوالي مليون زائر في الشهر. يعني في مليون زائر بيخشوا شهريا مثلا، منهم واحد بيخش مرة او اتنين او تلاتة، فوصلت عدد المشاهدات الاجمالية لحوالي 2 مليون و700 الف مشاهدة او زيارة للموقع. ودي طبعا ارقام كبيره جدا جدا بالنسبه للفتره اللي هو قعدها، يعني في مواقع كتير بتجيب ارقام اكتر من كده، لكن اللي يميز الموقع ده ان هو جاب الارقام دي في وقت قصير جدا. طيب خلينا بقى نتكلم شويه عن التطبيق وازاي تسجل فيه وايه الخطوات ان انا اعملها، او ازاي شير اللينك على الفيسبوك وكده. طيب الموضوع سهل جدا، ببساطه تقدر ان انت تدخل على جوجل تكتب فيه صراحه دوت كوم وتضغط على اول لينك هيظهر لك، وده هو اللينك الرسمي بتاع الموقع. بتدخل على الموقع وهتلاقي 3 شرط فوق كده زي ما انتم شايفين، بتضغط عليهم هيجيلك اختيارين زي ما انتم شايفين كده، واحد تسجيل وواحد دخول. تسجيل ده اللي لسه اول مره زي حالاتك كده، اكيد اللي انت داخل عن طريق الفيديو ده يعني رايح تسجل لاول مره، هتضغط على تسجيل اللي هو اول مره اعمل اكونت على الموقع. لو انت عندك اكونت قبل كده على الموقع بتعمل دخول، بتدخل بالاكونت بتاعك عشان تشوف بقى المسج اللي جات لك وكده. تقدر برضو عن طريق الثلاث شرط اللي فوق دي ان انت تضغط عليها لو انت خلاص اوريدي عملت الاكونت، وتقدر تضغط عليها ضغطه بسيطه وهيجي لك بقى رسايلي، اللي هو انت تشوف بقى الرسائل اللي موجوده على الاكونت بتاعك. كل الناس اللي بعت لك رسائل هتظهر في الخانه دي.
طيب بعد ما تخلص بقى موضوع تسجيل الاكونت بتاعك، مليت بياناتك كلها صح، عملت البريد، وعلى فكره تقريبا هيدي لك كده خانه كده تكتب فيها اللينك بتاعك عاوزه بقى باسم ايه. بس غالبا الاسم لازم يكون انجلش وما يكونش فيه علامات اللي هو النقطه او الابوستروف والحاجات دي، ولازم يكون في رقم جنب الاسم. فاتاكد انت تعمل الموضوع ده عشان انا جربت كذا مره وما ينفعش الا بالطريقه دي. بعد ما تخلص بقى الحوارات دي كلها هيجي لك الاكونت بتاعك بقى اللي هو باسمك، لو عاوز تحط له صوره حط له مثلا او كده، وتحت خالص ممكن تعمل انشاء رساله وتعمل انت تبعت رساله لحد معين. طيب عشان ترفع بقى اللينك بتاعك على الفيسبوك مثلا او على تويتر، لو عاوز ترفعه على تويتر في زي ما انتم شايفين كده ايقونه صغيره كده تقدر تغرد على تويتر على طول، لكن الكلام ده مش موجود في الفيسبوك. لازم ان انت تعمل شير لللينك انت بنفسك، يعني تاخد اللينك زي ما انتم شايفين كده وترفعه على الفيسبوك، او ان انت تضغط عليه شويه وبعد كده تعمله شير وتشيره على الفيسبوك. طيب هل بيجي لك اشعارات ان مثلا حد بعت لك مسج على الايميل بتاعك او كده على الموقع اللي هو بتاع صراحه ده؟ لا. طيب هل تقدر تشوف عدد المسج الاجمالي اللي جالك على الموقع او مين اصلا اللي بعت لك المسج ده؟ لا. طيب هل تقدر مثلا ان انت تنزل تطبيق على الموبايل بتاعك بحيث ان الموضوع يكون ابسط شويه بدل ما افضل اخش كل شويه على الموقع ومن لينكات تانية والجو ده؟ لا برضه. خلاص يا وحش بقى. بصراحه من رايي شايف ان الموقع ينقصه حاجات كتير لسه، لكن الى حد ما الموضوع شغال، يعني ماهوش صعب قوي لدرجه ان انت محتاج حاجات تانية. الموضوع بسيط وسهل، تقدر انت تدخل على اي لينك، اي حد رفع اي لينك بتاعه من الموقع يعني او كده، تضغط عليه وتدخل على اللينك بتاعه، مش لازم تبعت له رسائل، تدخل تعمل دخول انت، مش لازم تفضل تبحث على جوجل. دي كانت خطوات التسجيل وازاي انت تقدر تعمل اكونت عليه وازاي ان انت تقدر تبعت رسائل بقى دي زي ما قلنا هتلاقي واحد رافع لينك بتاع صراحه ده كاتب عليه اي حاجه، تضغط على اللينك هتلاقي خانه كده اكتب فيها الرساله اللي انت عاملها وبعتها. ايا كانت الرساله زي ما قلت لكم مش هيعرف اي حد يوصل لمين اللي باعت الرساله. نفس الكلام برضو بالنسبه لك، انت مش هتقدر تعرف اي حاجه عن اللي باعت لك الرساله، مستحيل تقدر تعرف مين اللي باعت لك الرساله دي، او حتى ان انت ترد عليه هو شخصيا فيوصل له، يعني هو باعت لك رساله معينه ما ينفعش ترد عليه هو فيوصل له على الاكونت بتاعه او كده، لا هو مجرد ان هو باعت لك رساله تشوفها عجبتك تاخدها سكرين شوت ترفعها مثلا، عجبتك تبقى عرفت ان في حد بيحبك اصلا، وبس كده. دي كانت كل حاجه بالنسبه للموقع صراحه اللي هو الترند الجديد اللي ظاهر اليومين دول على السوشيال ميديا. انا حبيت بصراحه اشارككم الموضوع ده لان انا شخصيا لما شفت الموضوع لقيت ان في ناس كتير قوي بينشر الموضوع ده وانا مش عارف اي حاجه، مش فاهم اي حاجه في اي حاجه، فدخلت دورت على طريقه ان انا اعرف ايه موقع صراحه ده او كده، فما لقيتش، فاضطريت ان انا ادخل اجرب بنفسي واجي اقول لكم انا تجربتي على الموقع ده علشان الناس اللي حابه تجرب الموقع اللي انا شايفه من رايي حاجه كويسه جدا الى حد ما، مش ملهيه قوي او مش تاخد من وقتك كتير زي بوكيمون جو او الحاجات الترند اللي كانت طالعه الفتره اللي فاتت، وحاجه مختلفه شويه عن الحاجات الاعتياديه اللي احنا بنشوفها. عاوزكم تقولوا لي رايكم ايه في التطبيق، وهل انتوا شايفينه مفيد فعلا ولا حاجه تافهه، ولا شايفينه ممكن يوقع بين الناس، ولا شايفينه ان هو حاجه فعلا ممكن تحبب الناس في بعض او حاجه مختلفه. يعني شاركوني بتعليقاتكم على الموقع ده في الكومنتس تحت. وبالمناسبه انا هرفع بوست على البيج بتاعتي على الفيسبوك في اللينك بتاع الرسائل بتاع الاكونت بتاعي على الموقع ده، هسيبه لكم في الديسكربشن تحت، ادخلوا بقى اكتبوا لي اللي انتوا عاوزينه، بس يا ريت يعني تكتبوا لي كلام حلو كده علشان انا مفتقد للموضوع ده بصراحه. وبس بشكر كل اللي شاف الفيديو للاخر، سلام.